اهلا وسهلا مرحبا بكم من جديد. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نحاولوا نوضحوا منهجيه بناء الموضوع المقالي في ماده التاريخ، ونوقفوا على اهم الخطوات الضروريه والتي يجب احترامها من طرف المترشح والمترشحه بالنسبه للسنه الثانيه بكالوريا جميع الشعب. فيما يخص نص الانطلاق اللي غادي نشتغلوا عليه هو على الشكل التالي: أسهم كل من الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية في تحقيق الانتصار على دول المحور في الحرب العالمية الثانية، لكنهما سيتواجهان في إطار الحرب الباردة. اكتب موضوعا مقاليا تبرز أو تبرزين فيها ما يلي: دور الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية في تحقيق الانتصار على دول المحور خلال الحرب العالمية الثانية. الإشكالية الثانية: النتائج السياسية للحرب العالمية الثانية. والإشكالية الثالثة: مظاهر الحرب الباردة الأولى وأزماتها. إذا لبناء الموضوع المقالي يجب احترام ثلاث مستويات أساسية أو ثلاث جوانب أساسية. الجانب الأول يتعلق بالجانب المنهجي، يتضمن مقدمة مناسبة. خلال المقدمة يجب تأطير الموضوع زمنيا ومجاليا وموضوعيا مع طرح الأسئلة. بالنسبة للتصميم يجب أن يكون تصميم مناسب يحترم فيه تحليل منطقي للفقرات، بمعنى يجب وضع فقرات تساوي عدد الأسئلة التي تم طرحها في المقدمة. الخاتمة هي عبارة عن استنتاج عام للموضوع مع إمكانية الانفتاح على الأحداث أو الدروس اللاحقة. فيما يخص هذا الجانب المنهجي، العدد النقاط ديالو بطبيعة الحال هو 2 ديال النقاط. الجانب المعرفي هي المعلومة أو يعني المعلومة التي يجب أن يتضمنها العرض، يجب أن تكون صحيحة ويجب أن تكون دقيقة. فيما يخص سلم التنقيط على الجانب المعرفي 7 ديال النقاط. الجانب الشكلي: لغة سليمة، خط واضح ومقروء، وشكل تقديم الورقة يجب أن يراعى فيه بطبيعة الحال تصميم الفقرات وعليه النقطة. إذا غادي نحاولوا نشتغلوا في الموضوع مباشرة. هذا تمهيد أو تقديم إشكالي. كما غادي تلاحظوا أنا حاولت نغير شيئا ما لنص الانطلاق الذي تم وضعه بالامتحان، ولكن اللي صعب عليه باش يدير مقدمة يمكن له يرجع نص الانطلاق اللي ديجا راه كاين في الموضوع المقالي اللي توضع بطبيعة الحال في الورقة ديال الامتحان. شكل دخول الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي إلى جانب دول الحلفاء في الحرب العالمية الثانية دورا مهما في تغيير ميزان القوى لصالح الحلفاء وتحقيق الانتصار على دول المحور، لكن مباشرة بعد نهاية الحرب العالمية سيدخل المعسكرين هما الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية في مواجهة غير مسلحة اللي هي بطبيعة الحال الحرب الباردة. إذا لاحظتوا معي هنا المقدمة أنا غيرت شيئا ما نص الانطلاق اللي عطاو لينا في الامتحان. من بعد كنجي مباشرة كنوضع الأسئلة أو داك النقط اللي قالوا لنا اكتب موضوع المقالي من خلال النقط التالية، أنا حولتهم لإشكاليات أو أسئلة. فما الدور الذي لعبته كل من الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية في تحقيق الانتصار على دول المحور؟ الإشكالية الثانية: وما النتائج والمخلفات السياسية للحرب العالمية الثانية؟ والإشكالية الثالثة: وما مظاهر الحرب الباردة الأولى وأزماتها؟ إذا لاحظتوا هنا كنكون ربحت النقطة ديالي. دابا غادي نمشي للإشكالية الأولى وغادي نشوف كيفاش غادي نجاوب عليها، شنو هما النقط اللي خصني نحط، كيفاش غادي نربط ما بين هاد النقاط، كيفاش نوضع الفقرة ديالي. إذا كما لاحظتوا في البداية ديال السطر غادي نخلي داك لا لينا واحد 2 ولا 3 ديال المربعات في بداية السطر بالنسبة لكل فقرة، والإجابة ديالي غتكون على الشكل التالي: تطلب مني الدور الذي قام به الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية في الحرب العالمية الثانية. إذا غادي نشوف الجواب ديالي كيفاش غادي يكون. كان للهجوم النازي على التراب السوفيتي إلى جانب قصف اليابان لقاعدة بيرل هاربر الأمريكية إيدانا بدخول كل من الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي للحرب العالمية الثانية. إذا هذو هما الأسباب اللي خلاو كل من الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية يدخلوا للحرب العالمية الثانية إلى جانب دول الحلفاء، حيث لعبوا دورا. إذا هنا غادي نبحثوا على الدور اللي قاموا به، أشنو هما أهم الأدوار اللي قاموا بها. حيث لعبوا دورا مهما في تغيير كفة الحرب لصالح الحلفاء. إذا بعد ما دخلت الاتحاد السوفيتي والولايات الحرب راه غيروا ميزان القوى لصالح الحلفاء، لأن الحلفاء في المرحلة الأولى انهزموا، ولكن في المرحلة الثانية من بعد ما غادي ينضموا هاد الدول هادو راه غادي ينتصروا، وتحقيق الانتصار على دول المحور
من خلال، إذا هنا غادي نتفصلوا في ذاك الدور اللي قاموا به، من خلال الإنزال العسكري الأمريكي بشمال إفريقيا وساحل نورماندي. أما على مستوى الجبهة الشرقية، هنا الجبهة الشرقية كنقصد بها الاتحاد السوفيتي، حققت الاتحاد السوفيتي انتصارا على الجيوش النازية في معركة ستالينغراد وتحرير دول أوروبا الشرقية وملاحقة الجيوش النازية الألمانية حتى برلين. أما على مستوى جبهة المحيط الهادي، إذا كانوا ثلاثة ديال الجبهات ديال الحرب، الجبهة ديال شمال إفريقيا والجبهة ديال نورماندي والجبهة الشرقية اللي هي بطبيعة الحال الاتحاد السوفيتي، وكانت عفوا جبهة أخرى اللي هي جبهة المحيط الهادي. حاصرت الولايات المتحدة الأمريكية الجيوش اليابانية، ولإرغامها على الاستسلام وإنهاء الحرب ألقت الولايات المتحدة الأمريكية بقنبلة نووية على هيروشيما وناكازاكي في 1945. فما أهم مخلفات الحرب العالمية الثانية على المستوى السياسي؟ إذا لاحظتوا في خلال هذه الفقرة بينت شنو هو الدور اللي قامت به الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي في الحرب العالمية، بمعنى أشنو داروا. من بعد ما كملت الفقرة ديالي لاحظتوا أنا انفتحت على الفقرة اللي جاية بسؤال: فما أهم مخلفات الحرب العالمية الثانية على المستوى السياسي، اللي هي اللي هو عفوا الجواب على الإشكالية الثانية اللي طلبوا مني. قال لك المخلفات السياسية للحرب العالمية الثانية. إذا من بعد ما كملت الفقرة الأولى غادي نمشي للفقرة الثانية. لاحظوا نفس الشيء، غادي نخلي واحد لا لينا، واحد ثلاثة ولا جوج مربعات في البداية ديال السطر، وغادي نبدا. من بين المخلفات السياسية للحرب العالمية الثانية يمكن تلخيصها في النقط التالية. مباشرة ندخل لهذه النتائج ونوضعها يعني ندير حداها زائد ولا فاصلة ولا اللي بغيتي. إذا من أهم هذه النتائج تغيير الخريطة السياسية والترابية لأوروبا من خلال، إذا وقع تغيير الخريطة السياسية بحال الحرب العالمية الأولى. فين كيبان لي هذا التغيير؟ في التوسعات السوفيتية على حساب دول أوروبا الشرقية، وتزايد انتشار المد الشيوعي، وتقسيم التراب الألماني إلى 4 مناطق نفوذ بين الحلفاء. شكون هما الحلفاء؟ اللي هي بريطانيا وفرنسا والاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية، بموجب مؤتمر يالطا في 1945. وتأسيس، إذا النتيجة الثانية، النتيجة الأولى هي تغيير الخريطة السياسية. النتيجة الثانية تأسيس هيئة الأمم المتحدة بهدف تحقيق السلم الدولي ومنع اندلاع الحروب وحل الأزمات بطرق سلمية. بالإضافة إلى النتيجة الثالثة، بالإضافة إلى بروز نظام القطبية الثنائية. إذا هذه النتيجة الثالثة. وتزايد المد التحرري لبلدان العالم الثالث. هذه النتيجة الرابعة. فما التطورات؟ إذا هنا من بعد ما كملت هذه النتائج اللي هما أربعة، عطيت غير أربعة راهم كافيين، غادي نفاتح على الفقرة الثالثة، وهنا غنحط تساؤل: فما التطورات التي سيعيشها العالم بعد نهاية الحرب العالمية الثانية، خاصة مع بروز نظام القطبية الثنائية الممثلة في المعسكر الشرقي اللي هي الاتحاد السوفيتي، والمعسكر الغربي اللي هي أمريكا. إذا لاحظتوا هنا باش غادي نفتح على الإشكالية اللي جاية، واللي غنتحدث على الصراع ما بين الولايات والاتحاد السوفيتي في إطار الحرب الباردة الأولى. جيد. إذا هذه الفقرة الثالثة بنفس الطريقة غادي نخلي واحد ثلاثة ولا جوج مربعات في البداية ديال السطر وغادي نجاوب. بعد تراجع، إذا هنا غادي نبين غير بعض الأسباب ديال ظهور القطبية الثنائية، ومن بين هذه الأسباب بطبيعة الحال هو تراجع دور كل من بريطانيا وفرنسا اللي كتعتبر القوى التقليدية. جيد. بعد تراجع دور القوى التقليدية وبروز القطبية الثنائية سيعرف العالم حربا باردة بدون أسلحة. إذا بعد ما خرج العالم من الحرب العالمية الثانية غادي يدخل في واحد الحرب اللي هي باردة. شكون هما الأطراف ديال هذه الحرب؟ تبعوا معايا في السطر الثاني. إذا بدون أسلحة بين الولايات المتحدة الأمريكية ذات النظام الليبرالي والاتحاد السوفيتي ذو النظام الاشتراكي حول الريادة العالمية. هاد الجوج ديال الأقطاب غادي يتحاربوا شكون اللي غادي يحكم العالم، شكون اللي غادي يسير العالم. ولكن هاد الحرب امتدت من 1947 حتى ل 1991 ومرت عبر 3 مراحل، ولكن هنا في الامتحان طلبوا منك غير المرحلة الأولى اللي هي الحرب الباردة الأولى. متفقين؟ إذا تبع مزيان. ومرت قلت عبر 3 مراحل، ومن بين مظاهر الحرب الباردة الأولى غتهضر فقط على الحرب الباردة الأولى لأن هي اللي طلبات منك في السؤال. ما بين 1947 و 1953 تكوين. إذا هنا مباشرة غادي ندخل، لاحظوا معايا غندخل مباشرة لمظاهر الحرب. تكوين الأحلاف العسكرية كحلف وارسو من الجانب السوفيتي وحلف الناتو من الجانب الأمريكي، وتأسيس منظمات اقتصادية متعارضة كالكوميكون ديال الاتحاد السوفيتي ومشروع ماريشال ديال الولايات، ومنظمة الكومينفورم المعادية للليبرالية هذه ديال الاتحاد السوفيتي لمواجهة الحملة المكارتية الأمريكية. هذه واحد الحملة أمريكية اللي كانت معادية للشيوعية. بالإضافة، إذا ها هو المظهر الآخر، بالإضافة إلى السباق نحو التسلح وتطوير برنامج الأسلحة وصنع القنابل الهيدروجينية والصواريخ العابرة للقارات.
إذا هنا كملت المظاهر، ولكن الإشكالية شنو قالوا لنا فيها؟ مظاهر الحرب الباردة والأزمات التي عرفتها. إذا شوفوا معايا كيفاش درت، أنا درت النقطة ديالي وغنكمل في نفس السطر. ومن بين الأزمات التي عرفتها الحرب الباردة الأولى جوج نقاط، وغادي نكتب الأزمة الأولى، أزمة برلين الأولى 1948. هنا غادي نشرح هذه الأزمة، نعطي أهم النقاط اللي فيها. والمعروفة بأزمة حصار على برلين الغربية من طرف الاتحاد السوفيتي وإغلاق كل المعابر المؤدية إليها. ولإيصال المساعدات أنشأت الولايات المتحدة الأمريكية جسرا جويا يربطها مع برلين الغربية، الشيء الذي اعتبرته الإدارة السوفيتية بخرق المجال الجوي التابع لها، وهددتها بإسقاط طائراتها. إذا هنا الاتحاد السوفيتي هدات الولايات باش تسقط الطائرة ديالها اللي كتمر فوق التراب السوفيتي. وخوفا من نشوب حرب مدمرة تم توقيع الهدنة بين الطرفين وإنهاء الأزمة في 1949. إذا هذه الأزمة سهلة، معروفة بأزمة حصار الاتحاد السوفيتي لبرلين الغربية. إذا فاصلة وغادي نكمل إشكالية الأزمة الثانية. وفي الفترة الممتدة ما بين 1950 و 1953 ستندلع أزمة جديدة بين المعسكرين. شكون هما المعسكرين؟ هي الولايات والاتحاد السوفيتي، والمعروفة بأزمة كوريا، حيث قام الطرفين بنوع من الحروب بالوكالة. شنو هي الحرب بالوكالة؟ هو أنا كندعم واحد البلد بالأسلحة وبالجنود وبالاستراتيجيات إلى غير ذلك، ولكن أنا ما كنبانش في الواجهة. متفقين؟ هذه هي الحرب بالوكالة. من خلال دعم نوقف عند هذه الحرب بالوكالة. هنا الاتحاد السوفيتي كانت كتدعم كوريا الشمالية اللي هي حاليا نظامها اشتراكي، والولايات المتحدة الأمريكية كانت كتدعم كوريا الجنوبية واللي هي حاليا فعلا نظامها اللي هو نظام ليبرالي. من خلال دعم الحرب الأهلية بكوريا وخوفا من اتساع دائرة الحرب. إذا هنا الولايات والاتحاد السوفيتي راه خاف ولا تندلع شي الحرب مدمرة. اش غادي يديروا؟ غادي يوقعوا واحد الهدنة سنة 1953 وإعادة خط واعتبار خط 38 درجة كحد فاصل بين الكوريتين. هاد 38 درجة هو ال يعني الحد اللي فصل ما بين كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية. إذا كما لاحظتوا أنا كملت الفقرة ديالي بثلاثة، عطيت أهم النقاط، شفتوا كيفاش انتقلت من فقرة لفقرة، كنخلي داك اللينة ولا داك المربعات في البداية ديال السطر، والموضوع ديالي كنحط فيه غير النقاط المهمة، يعني بلا ما نكتب عليا قوة الكلام في الموضوع. جيد، غادي نمشيو للخاتمة. الخاتمة قلنا هي استنتاج عام. نشوفوا أن الخاتمة ديالي أشنو قلت فيها. خلفت الحرب العالمية الثانية نتائج سياسية، وأنا فعلا راني هضرت على النتائج السياسية في الموضوع ديالي ياك. غيرت مسار العلاقات الدولية. فين هو التغيير اللي وقع؟ هي داك الحرب الباردة. متفقين؟ ما بعد الحرب، وبالتالي ندير حرب باردة بين المعسكرين الرأسمالي والاشتراكي. وشفنا في الموضوع فعلا حرب باردة ما بين النظام الرأسمالي والنظام الاشتراكي، تخللتها مجموعة من الأزمات. وفعلا حنا هضرنا في الموضوع ديالنا على أزمة برلين وأزمة كوريا التي كادتا، صحوا هذا الخط عافاك، التي كادت أن تؤدي إلى اندلاع حرب عالمية ثالثة. نعم جيدين، لاحظتوا الموضوع احترمنا فيه الجانب الشكلي والمنهجي، واحترمنا يعني التصميم ديال الفقرات، عطينا مقدمة مناسبة وعطينا خاتمة مناسبة. إذا بالتوفيق، موعدنا في حلقة القادمة إن شاء الله.